عليكم، اليوم عندنا عمل بسكت بالشوفان بدون سكر نهائيا، ومفيد لأهل الرجيم والسكر. هنا نجيب محضرة مال طعام، وهنا نطحن الشوفان، وهنا نطحن الشوفان. هنا عندنا لب جوز نخليه بالمحضرة مال طعام. هنا تخلطوه بس مو كلش ناعم. هنا صار عندنا بهذا الشكل، عندنا شوفان مطحون وخلي إليه جوز. نضيف مبروش جوز الهند. هنا نخلي ظرف فانيلا. هنا نخلي ظرف بيكنج باودر. هسه نخلي زبد. هنا نخلي بيضة. هنا نضيف حليب مكثف للتحلية. هنا نجيب حليب على حسب الكمية اللي تحتاجوها. العجينة تكون عندكم بهذا الشكل. العجينة لازم تكون ولا خفيفة ولا ثقيلة بهذا الشكل. كملت عندنا أول صينية بهذا الشكل. هنا كملت عندنا الشوفان. ويا شباب، لهنا وصلنا نهاية الفيديو. اللي يشوف هذا الفيديو أتمنى يخلي اشتراك، و bye bye.